مرحبا بالجميع في قناة لا سيونس الحصة. في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على لي فيرب être et avoir au présent، يعني الفعل être يكون والفعل avoir يملك في الحاضر. كذلك كنسميهم لي زوكسيليير، فهما دي فيرب افعال وكذلك دي زوكسيليير اللي هما الافعال المساعده. اذا هاد الافعال كيتم الخلط بيناتهم بزاف، داكشي علاش غادي نحاول نشرح لكم الفرق بيناتهم. و être و avoir هما من اهم الافعال اللي خاصكم ضروري تعرفوها في اللغه الفرنسيه، حيت هما لا باز خاصكم تبداو بهم هما الاولين عاد تمروا الافعال الاخرين. اذا قبل ما نبدا الفيديو كنطلب منكم تشتركوا بالقناه، تفعلوا الجرس باش يوصلكم جميع الدروس والتمارين، كذلك تنضموا للجروب ولا باج ديال فيسبوك اللي داخله بهم بحال سميت القناه لا سيونس الحصه، والرابط غادي يكون في صندوق الوصف. نبداو اولا بلو فيرب être، يعني يكون. être هو يكون، غادي نصرفوه في لو بريزون يعني الحاضر. اول حاجه خاصكم تعرفوها، لتصريف اي فعل يجب كتابه الضمائر اولا، لي برونوم بيرسونيل يعني الضمائر الشخصيه اللي هما جو، انا، tu، انت، انتي، il، elle، on، هي، هو، و on هو الغائب المجهول. nous نحن، vous أنتم، il avec s، elle avec s، هم هن. ثم نضيف الفعل être. هنا بغيتكم تحلوا معايا دماغكم مزيان، ركزوا معايا. je suis، je suis، tu es، tu es، il est، nous sommes، nous sommes، vous êtes، vous êtes، ils، elles sont. بغيتكم تعاودوا معايا. je suis، tu es، il est، nous sommes، vous êtes، ils sont. نمروا الآن حالات استعمال لو فيرب ou l'auxiliaire être. عطوا معايا البال، لو فيرب ou l'auxiliaire être. كنستعملوا être للتعبير عن المهنة. exemple je suis médecin، أنا طبيب. للتعبير عن الجنسية، مثال je suis marocaine، أنا مغربية. كنستعملوا أيضا être للتعبير عن صفاتنا الحسنة والسيئة. صفاتنا الحسنة اللي هما لي كاليتي، والصفات السيئة اللي هما لي ديفو. ناخذ بعض الأمثلة. je suis ambitieuse، هذا مثال في كاليتي، صفة حسنة. je suis ambitieuse هي أنا طموحة. exemple ديال ديفو elle est jalouse، هي كتغير. للإشارة عن التاريخ والوقت، exemple il est 22h، il est 22h. il est midi، il est midi، midi هو الزوال، il est midi. وأخيرا للتعبير عن مواقف أو حالات، quelques exemples. il est marié، هو متزوج، il est marié. exemple واحد آخر tu es sympa، tu es sympa. نمروا الآن le verbe avoir au présent. avoir هي يملك، posséder، يعني كيدل على الملكية، هو فعل كيدل على الملكية au présent في الحاضر. قبل ما نضيفوا الفعل avoir شنو خاصنا قبل؟ فكروا مزيان، خاصنا نكتبوا لي برونوم بيرسونيل، حسن جدا، اللي هما الضمائر الشخصية. je، tu، il، elle، on، nous، vous، il، elle. ثم نضيف الفعل avoir. j'ai، j'ai. اذا غتسولوني هنايا علاش حذفنا لو او ديال جو. بكل بساطه لان اي اللي هو لو فيرب افوار كيبدا بحرف متحرك، اذا كنحذفوا لو او وكنضيفوا لابوستروف. لابوستروف هي ديك الشريطه اللي فوق جي. جي، tu as، tu as، il، elle، on a، nous avons، nous avons، vous avez، vous avez، ils، elles ont. كيف ما لاحظتوا نطقتها زون، ولكن كتكتب فقط اون، او ان تي. الصوت اللي كنسمعوه ديال زون، زد، هي فقط لا ليزون ما بين لو برونوم بيرسونيل وما بين لا فويال. لي برونوم بيرسونيل كيساليو لينا باس، قلنا il avec s و elle avec s، و لو فيرب avoir كيبدا لينا بحرف متحرك اللي هو او. اذا تنديروا لا ليزون تنقولوا il، elles ont. نعاودو الفعل avoir من الأول. j'ai، tu as، il a، nous avons، vous avez، ils ont. très bien. نمروا الآن حالات استعمال le verbe ou l'auxiliaire avoir.
للتعبير عن الامتلاك كنستعملوا avoir ملي كنعبروا عن الامتلاك pour exprimer la possession. ناخذ مثال il a une voiture لديه سيارة أو يملك سيارة. كنستعملوا أيضا avoir للتعبير عن السن. exemple j'ai 23 ans. j'ai 23 ans. il a 40 ans. كنستعملوه أيضا لتعيين حالة تتعلق ب non commun. مثلا tu as une sœur. tu as une sœur. لديك أخت. tu هو le pronom personnel. as هو le verbe avoir à la deuxième personne du singulier. une sœur هو le nom commun. اللي باغي الدرس ديال لو نون كومان الرابط غادي يكون في صندوق الوصف. كنستعملوا ايضا avoir للتعبير عن احساس ما. exemple j'ai peur انا خائف. j'ai peur للتعبير عن الاحساس بالحاجه او الالم. مثال j'ai froid. j'ai froid. j'ai chaud. j'ai chaud. واخيرا لوصف شخص ما. مثال j'ai les yeux marrons. j'ai les yeux marrons. قبل ما نسالي الفيديو عندي لكم واحد التمرين درت لكم فحال في القسم كتشرح لهم استاذه الدرس وموراها كتصدمهم. عندي لكم واحد التمرين وبغيتكم تخدموه في الدار واللي ما جابوش غدا غادي يخرج من القسم. المهم هادو جوج ديال الجمل ساهلين بزاف غير باش تتمكنوا تعرفوا راسكم واش فهمتوا الدرس ولا لا. اذا الجمله الاولى جو خاصكم تختاروا ما بين être و avoir وتصرفوه في لو بريزون حداها heureuse. je heureuse. الجمله الثانيه je être ou avoir une belle maison. وصلنا لنهاية الفيديو. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان. ما عليكم غير تشتركوا بالقناة تفعلوا الجرس باش يوصلكم تمارين وحلول اللي غادي نديروهم في هذا الدرس هذا. اي درس كنديرو في القناة كندير عليه تمارين وحلول زائد الشرح كنزيد نشرح شوية الدرس. وشكرا بزاف على الدعم ديالكم ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. الى اللقاء.